عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في برنامجكم بكل صراحة. مبروك لجمهور النادي الأهلي، مبروك لجهاز النادي الأهلي، مبروك للاعيبة النادي الأهلي ومجلس إدارته. النهاردة هنتكلم عن ماتش امبارح. احنا طبعا كلنا شفنا الماتش. امبارح مستر لاسارتي أدار الماتش بكفاءة عالية جدا. طبعا الماتش بدأ الحمد لله مفاجأة لجمهور النادي الأهلي إن بدأ محمد الشناوي، وتحية بقى للجهاز الطبي اللي احنا قريناه عتاب وشتيمة، لكن صراحة الجهاز الطبي عمل حاجة كويسة أوي مع محمد الشناوي إن هو يرجع في أسبوع ويلعب الماتش. فطبعا بدأنا بمحمد الشناوي، علي معلول شمال، محمد هاني يمين، سعد سمير وأيمن أشرف. وسط الملعب السولية وكريم ندفد وأجاييه ورمضان كانوا بيبدلوا مع بعض، وناصر ماهر، وقدام مروان محسن. تشكيل أنا طبعا كنت قلت امبارح كنت نفسي يطلع ناصر ماهر ويحط أجاييه في النص ويلعب بالشحات ورمضان صبحي، وكان يلعب بأزار. صراحة كل اللعيبة كانت على مستوى، بس أنا برضو نفسي يفكر إن هو يجرب يلعب بأجاييه تحت رأس الحرب، وهنستفاد بحسين وهنستفاد برمضان يبقوا موجودين في الملعب، ونفس الاستحواذ اللي بيعمله ناصر ماهر هيعمله أجاييه. هيعمل الكورة إنه أكتر واحد في مصر، أكتر لاعب في مصر لو جات له الكورة ما حدش يعرف اللي بيستحوذ عليه، ما حدش يعرف ياخدها منه. بس طبعا الماتش امبارح التشكيل وبداية الماتش الحمد لله كنا موفقين. بس في حاجة كانت منغصة قبل ما اتكلم على الماتش، حاجة امبارح لو تاخدوا بالكم منها، أرضية الملعب أكنهم بيلعبوا في غيط بالظبط، في غيط. الملعب استهلك خالص خالص خالص. أنا مش عارف هنلعب ازاي على ماتش الأهلي والزمالك. ربنا يسهل بعد يعني ال 15 يوم اللي جايين دول يتحسن الملعب شوية. نرجع للماتش. مستر لاسارتي لو تاخدوا بالكم بيلعب الاستحواذ واللمسة الواحدة، وكل فكر مستر لاسارتي أساسه علي معلول. إزاي يفضل علي معلول ناحية الشمال ويطلع يلعب العرضية. إن طبعا عارفين علي معلول في انطلاقاته أحسن باك شمال في أفريقيا بحالها. يقدر إزاي إمتى ينطلق وإمتى يرفع العرضية بالمقاس. وطبعا شفنا أجاييه امبارح هو ورمضان بيعملوا السويتش بينهم، هنا شوية يمين شوية وشمال شوية. لو انا زي ما انا بقول، لو احنا جبنا ناصر ماهر شناوي وحطينا أجاييه ولعبنا حسين يمين ورمضان شمال، الملعب هيتعدل ويبقى احسن من كده كمان. اللي هيشوفني هيقول لي انت هتفهم اكتر من لاسارتي. انا نفسي يجرب، بس طبعا هو اللي بيفهم اكتر. فطبعا الماتش امبارح بالاستحواذ واللمسه الواحده اللي عاملها مستر لاسارتي هتتعب اي فرقه مع الضغط العالي اللي احنا بنعمله. وخدوا بالكم سن فرقة النادي الأهلي بقى معدل السن صغير. احنا امبارح لو شفنا مفيش حد فوق ال30 امبارح، مفيش لاعب فوق ال30 غير محمد الشناوي بس حارس المرمى. فسن لاعيبة الأهلي الصغير ده مد المستر لاسارتي حيوية في الملعب وحيوية بين اللعيبة تقدر تنفذ الفكر اللي هو عاوزه. بالتوفيق للنادي الأهلي. أنا لو اتكلمت على كل لاعب كلهم يستحقوا الإشادة. بالتوفيق إن شاء الله في الماتش اللي جاي، وربنا يسهل إن شاء الله وهنفوز. أنا ببشر جمهور النادي الأهلي هنفوز الماتش اللي جاي إن شاء الله، وبسكور على نادي الزمالك إن شاء الله. في نقطة طبعا كنا اتكلمنا امبارح وقلنا إن الإعلام الزمالكاوي مين اللي موجهه الأساس. اوعى تفتكروا إن هو رئيس الخرارة ولا شوية الإعلاميين التافهين دول. اللي وراهم الرئيس الترفيه كده، احنا عارفينه كلنا يعني. ده حملة مدفوعة الأجر زي ما أنا قلت. واللي احنا شفناه امبارح بعد الماتش، الولد التافه اللي اسمه فوزدق ده يا دوبك طلع قال مبروك، وال3 ساعات كلهم قاعد بيتكلم عن قناة النادي الأهلي والمذيعين اللي في النادي الأهلي، والنادي الأهلي ما بيتكلموش على ناديهم. وطبعا يعني احنا هنخسر الوقت، وان احنا اتكلمنا عنهم كتير وناس تافهه، وبالاخص فوزدق ده
يعني فستق زي البلاص، زي نصار، زي شويه الصحفيين، زي محمود معروف اللي ما بيتكلمش غير على الاموات دول. فيعني انا بقول لجمهور النادي الاهلي خد بالك، دي حمله مدفوعه الاجر وهتستمر مهما حصل. يعني امبارح خلصنا من الحكم الملاكي ما حدش جاب سيرته. امبارح خالد الغندور ما اتكلمش، والفرقه اللي كانت صعبه والحكم الملاكي هو اللي هيكسب الاهلي. امبارح بقت الفرقه ضعيفه وفرقه مش على قد المستوى. يعني هي فرقه نصر حسين ضايع هي اللي جامده. بس هنقول ايه؟ دي ناس تافهه. وانا بقول لجمهور النادي الاهلي احنا ما نحطهمش دول ورا ظهرنا مهما له. حتى رئيس الخراره اديكم شايفين بيقول لك حرب اهليه ومش عارف كلام غير مسؤول وكلام ما يطلعش من راجل دوله. بس هنقول ايه؟ ناس اتحدفت على مصر وبتشوه مصر، بتشوه المصريين، وموجودين المسؤولين ما بيحاسبوهمش. الله اعلم ليه. انا ممكن اقول في فيديو تاني ايه اللي ما بتحاسبوش ليه، بس اهو اهم حاجه انا كنت طالع اقول مبروك للنادي الاهلي، ودول الناس دي ورا ظهرنا ما نبصلهمش. وربنا يوفق النادي الاهلي في اللي جاي. الفتره اللي جايه مستر لاسارت ربنا يوفقه ويحضر لماتش الزمالك كويس، وان شاء الله هنكسب. اخر حاجه عاوز اقول مبروك للنادي الاهلي، مبروك لجمهور النادي الاهلي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.